أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله سبحان الله سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. الله ما شاء الله ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان. والأرض وضعها للأنام
الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. طيب أحسن وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كل من
فبأي آلاء ربكما تكذبان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله سبحان الله يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران ما شاء الله ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. الله أكبر. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون الله ما شاء الله. الله أكبر. يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. متكئين على فرش بطائنها من استبرق ما شاء الله. وجنى الجنتين دان
فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله الله هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان الله الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان يا شيخ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله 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 أكبر سبحان الله العظيم فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله طيب لا قوة إلا بالله لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان الله الله ما شاء الله لا ضيف فيه ما شاء الله
فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله. الحمد لله. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام ما شاء الله. سبحان الله. مرحبا مرحبا.